البنات هذه هي لابليكاسيون ديال شيين. كيف ما قلت لكم اللي بغاو يستافدوا من لي كود برومو، لي 15% لي 10% لي بوين كيبقاو يتجمعوا اي تو بون. كيف ما كتعرفوا كتمشيو للبلاي ستور، كتبركوا على بلاي ستور، vous tapez Shein, vous installez l'application et vous cliquez sur ouvrir. غادي تطلع لكم l'application. دوكو البنات فاش كنبغيو نكومونديو هنا كاينه اشتي، دونك فوالا اشتي، وهنا كاين واحد فين مكتوبه موا. دونك هنا فين كنديرو لو سويفي ديال لي كوموند اي تو. هنا باقي ما باسكو هذا بحال قلتي سي ان كونط جديد باقي ما عنديش. وهنا البنات بالنسبه لي برومو كنمشيو كنكليكيو على لي كوبون. انا دروك باقي ما تسجلش، دونك الا بغيتو كتسجلوا كديروا انسكريفيفو ولا سو كونيكتي بالنسبه اللي ديجا عندهم لي كونط، اي كتدخلوا ليميل ديالكم مود باس اي تو. ابري تيبقى مسجل وكلشي، وكيبقاو يطلعوا لكم اشاك فوا لي كوموند، كيبقاو يوصلوكم دي ميل على وكاو كانت لا ليفريزون غراتويت ولا شي حاجه. بون باش تعرفوا شنو لا ليفريزون غراتويت، بحال هنا دابا كاينين لا دوري ليميتي ديال لي بوين دوبلي. دونك لي بوين دوبلي بحال قلتي اشاك فوا دوزتي اون كوموند كيعطيوك دي بوين، ودوك لي بوين كيترانسفورماو الفلوس اللي كيكونوا في البورتفوي ديال شيء. دوكو هنا كاينين بانهم زعما لي بوين غادي يكونوا مدوبلين. ما عرفتش حتى لين. وهنا بان لا ليفريزون راه غراتويت ا دوميسيل دي 19 اورو، يعني فاش كتوصلي 19 اورو راه ابارتيغ دو 19 اورو راه لا ليفريزون غراتويت. ومهم هادشي بالنسبه لاوروبا. باردون لي في طفات ليا لا تابلت. ابري هنا كطلعوا لو سيت. هنا بغيتي تمشي واش بغيتي الحوايج ديال لي فام، بغيتي الحوايج تاع الدار، بغيتي الحوايج تو سكي بوتي ماكياج اي تو سا. ابري هنا كاينين دي كومبيتيسيون، دونك كاينين مسابقات تشاركي فيهم. سي با غير كتشاركي، كيكون ان تيراج سور، هذا باقي جامي ربحت فيه. وكاين المهم هنا كتشوفوا البنات مايو ميزون اوم غران كاين حتى ديال لي زونفون فريمون كيحمقوا الحويجات ديال لي زونفون. ابري هنا pour les étudiants راه كاينه toujours 15% pour les étudiants. هنا pour les bonnes affaires يعني tout ce qui est promo هذا. بون هنا صاحب البنات لو سيت فيه بزاف شاكان لوغو ديالو، فيه لي فيتمون ديال السبور، فيه tout ce qui est casual، فيه كلاس، فيه ميم دي روب ماروكين يعني هذا مغربيه وهذا. والصراحه البنات انا جي بارطاجي افيك فو ميم لا كاليتي لي توب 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 دو توب. ميم لي غران تاي البنات كاينين، ميم لي غران تاي بور لي في les غلاظات et tout كاينين les grands tailles يعني ça va jusqu'au attends je vais vous montrer là donc ça va jusqu'au 46 ولا 48 ولا هذا. دونك الصراحه فريمون سي ان سيت اللي تقدروا ديروا الشوبينغ ديالكم منه. وابخي كاينه واحد القضيه اخرى كو جو فولي فو مونطري. كاينه البنات هاد لو تيست غراتوي. دونك هاد لو تيست غراتوي سيتادير كو كتختاروا واحد لارتيكل من هنا، وكتكون لا كومون كتكون كتمشي اون كور، يعني هما كيتخطيوها وانت كتاخدي داك لارتيكل غراتوي بالشرط انك تو بوست دي فوتو. با بوزوان كو تو بوست طون فيزاج ولا تبوستي مثلا انت لابسه لارتيكل ولا هذا نو. تقدري تبوستي ميم لارتيكل هكا مفرشاه فوق الطابي وصورتيه. ليسونسيال انك tu mets en valeur داك l'article، يعني كتكبري بهذاك l'article. بون هنا البنات جوست بور سويفر هنا لي بوين بونوس، يعني لي بوين اللي كتربحي اشاك فوا كتكوموندي ولا اشاك فوا كتكومونتي، اشاك فوا tu reçois un article و tu poses un commentaire، يعني tu laisses un commentaire، كتكتبي واحد الكومونتير كيتزادوا هذوك لي بوين بونوس اللي قلت لك كيتزادوا في البورتفوي ديال شي. ابري هنا كتديري لو سويفي ديال لي كوموند. هنا كيقولوا لك الا اكسبيدي يعني الا لا كوموند خرجت من لونتروبو ديال شيين. هنا كيقول لك اون كور دو تريتمون، سيتادير باقي ما صيفطوهاش، باقي كيتريتيو لا كوموند. ابري اون غرو هادشي اللي كاين. وكيف ما قلت لكم البنات هنايا تو سكيفو ميم هذوك لي زارتيكل ديال الدار، تو سكي لي تري ديكوراسيون اي تو سا. دونك زعما الصراحه سي ان سيت توب دو توب. Et si vous avez besoin d'avoir d'autres informations, n'hésitez pas à me contacter par commentaire et je vous réponds. Merci.